بعمل البلديات ب 2019 كان هناك نوع من التقدم، هالسنة شوي يعني حاولنا يعني نخطو خطوة للأمام. الخدمة بقدر الإمكان وصل لجميع النواحي. لازم يعرفوا أن توجهاتنا كلها هي أنه مناطق الجنوب كان مهملة من عشرات السنين. هلا رح ناخذ المشاريع، المشاريع هي اللي انتم رفعتوها خلال السنة، هي اللي تصادقت من قبل المجالس وتصادقت ورفعت لنا، نحن كمان بدورنا نفس المشاريع عملناها جداول، صادقناها من مجلس المقاطعة ورفعناها لهيئة الإدارة المحلية، وعلى أساسها اجت الميزانية. الخطة راح يكون مثل ما تقول يكون بيها الزفت مثلا، يعني الترحميس تشمل كافة الكومينات. كل تشمل هاي يعني تقريبا ال 14 كومين راح يكون موجود فيه زفت يعني. بس انا احكي لك هلا عن المدينة. ايه عن المدينة. هلا عندنا بقايا مقالع. هاي بالاشارة بالبني كلياته ما في بقايا. هاي كامل ما في بقايا. عندنا هذا الطريق الدامرشي. الحصويه الدامرشي. هاي ايش؟ هذا الطريق رابط بين القرى هاي. عندنا ايه هذا الطريق بقايا ولا ايش؟ بقايا. تمام. الماضي كميته 200 متر مكعب. هذا زفت. اي زفت؟ زفت. لا لا زفت. اصلاح مقاطع وترقيعات. اصلاح مقاطع ضمن الزفت وترقيعات. اي جزيرة؟ الخنساء المروس. تمام. واوية، مزرعة واوية. سيارة مثلا من تلكوشة وتنقطع الترحميس، تجي سيارة من تربسية وتنقطع الترحميس. نركز يعني على الطرق الاستراتيجية. في عندنا طرق استراتيجية تربط كل المناطق ببعضها كأولويات.